अस्सलामुअलैकुम सामीन। 5 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र और 11 अगस्त है। आज की ख़बरों की शुरुआत दारुल उलूम फ़लाह दारैन तरकेसर गुजरात के शोबा तजवीद के उस्ताद क़ारी अब्दुल अज़ीज़ फ़लाही की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। दरअसल ये तिलावत नमाज जुमा की है। आपने नमाज जुमा गाँव बरन नौसारी में पढ़ाया है। حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا